السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنكمل الدرس الثالث lesson 3 من unit 1 the cell. هناخد الجزء بتاع unicellular organism. هنفهم الأول مع بعض يعني إيه unicellular organism. uni يعني حاجة واحدة بس، cellular organism يعني كائن متكون من cell واحدة بس. تمام؟ هنبدأ نقرأ. There are a lot of unicellular microorganisms around us. يعني معناته ان كده في living organism microorganism احنا منقدرش نشوفها حوالينا كتير which can't be seen by naked eye اللي هي عينينا احنا تعتبر عين مجرد العين بتاعتنا احنا such as bacteria and yeast fungus. دي الاكزامبلز بتاعت البكتيريا and yeast fungus. يعني ممكن يجي لي سؤال هنا from the unicellular organisms space and space، أو يجيلي في شكل scientific term living organisms can't be seen by naked eye. دول اسمهم ايه؟ هكتب unicellular organisms. طيب ننقل على الباراجراف اللي بعده. unicellular organism is considered as integrated living organism. يعني ايه؟ يعني living organism بيقدر يعمل كل حاجة كأنه زي بالظبط زي الكائن الكبير. يعني بيعمل respiration، يعمل nutrition، يعمل excretion، بيقدر يعمل كل حاجة. has the ability to do all biological function اللي احنا قلنا عليها من شوية. and it's a model to the cell ability as a unit of structure and function of living organism body. تمام؟ يعني الباراجراف ده نطلع منه يعني ايه unicellular organisms. الاكزامبل بتاعتها ان unicellular organisms دي تعتبر integrated living organisms، يعني كائنات تقدر تعمل كل حاجة بنفسها. دلوقتي احنا هناخد example yeast fungus عشان نشوف الاستراكشر بتاعتها من جوه. ده شكل اليست فانجس تحت الميكروسكوب. طيب ايه الاستراكشر بتاعها؟ هناخده دلوقتي. Structure of yeast fungus is a unicellular living organism that made up of nucleus, cytoplasm and cell wall. يعني اليست فانجس بيتكون من 3 حاجات أساسية عندي: nucleus, cytoplasm and cell wall. nucleus وcytoplasm دي كانت أساسية عندي في البلانت سيل والانيمال سيل. تمام؟ والسيل وول كانت فين؟ كانت موجودة في البلانت سيل. تمام؟ طيب هنا بيقول لي cell wall that determines the cell's shape. يعني ايه؟ يعني السيل وول دي بتدي شكل ثابت للسيل بتاعتي. لو لاحظنا ان البلانت سيل هنلاقيها شكلها مش منتظم قوي. تمام؟ غير الانيمال سيل شكلها مش منتظم قوي. غير البلانت سيل، غير اليست فانجس اللي احنا شايفينها دلوقتي، بسبب وجود ايه؟ due to the presence of the cell wall. يبقى ممكن يجيني هنا سؤال يقول لي write the function of the cell wall. تمام؟ هقول it determines the cell's shape. طيب يقول لي the fungus has a great economic value، يعني بقدر نستخدمها في الايه او ليها قيمة ايه اقتصادية. the economic importance of yeast fungus. yeast fungus is used in a lot of industries. بستخدمها في صناعات كتير such as making bread. number 2 making alcohol. الكحول اللي بيستخدم في العطور بيستخدم ممكن اليست فانجس بنعمل بيه الكحول. طيب يبقى احنا كده في نهاية الدرس أخدنا 3 حاجات. اتكلمنا عن السيل، الانيمال سيل والبلانت سيل، الستراكشر اوف انيمال سيل والبلانت سيل واليست فانجس. هنعمل comparison ما بين الانيمال سيل والبلانت سيل واليست فانجس، هنشوف الستراكشر بتاعت كل واحدة. هنلاقي ان النيوكلس موجودة في ال3، هنلاقي السيتوبلازم موجود في ال3، هنلاقي السيل وول موجود في الانيمال في البلانت سيل وفي اليست فانجس. هنلاقي الكلوروبلاست مش موجود غير بس في البلانت سيل. ناخد السمري. cell is the unit of structure in living organism.
يعني يعتبر اليونت بتاعت الاستراكشر بتاعه، يعني اللي هي بتاعت التركيب بتاعه زي بالظبط زي البيت. هعيد تاني بنقول ان البيت ده عبارة عن حيطان، والحيطان عبارة عن طوب، الطوبة بتاعته دي هي اليونت بتاعته. فانا بنفس القصة انا عندي الجسم بتاع الانسان او الليفينج اورجانيزم كله على بعض بنقول consist of systems. system consists of group of organs. الorgan consists of group of tissues. الtissue consists group of cells. cell the building unit of living organism. هنا الرسمة دي بتقولي إن السيل مفروض ما بين السيلز والتيشو active form مش consist of. يعني cells for a group of cells form tissues, group of tissues form organ, group of organs form system. Yeast fungus is an unicellular living organism which is used in a lot of industries. طبعا ده ممكن يجيلنا scientific term. والindustries بتاعته making bread and making alcohol. Animal cell consists of nucleus, cytoplasm, plasma membrane. ده بيجيلي في شكل complete. Plant cell is consists of cytoplasm, nucleus, cytoplasm, plasma membrane, sap vacuole, chloroplast, and cell wall. Exercises. Choose the correct answer. Which of the following can be existed in a plant cell and can't be existed in animal cell؟ اللي موجود في plant cell مش موجود في animal cell. nucleus, chloroplast, cytoplasm, plasma membrane. اللي موجود عندي في plant cell مش موجود في animal cell هي chloroplast. Number 2. The space is an example of unicellular living organism. Frog, snake, yeast fungus, a pea plant. Yeast fungus. Question number 2. Relate the following organs to the human body different systems. Stomach, trachea. Stomach belongs to digestive system. Trachea belongs to respiratory system. Question number 3. Compare the structure of plant cell, animal cell, and yeast fungus in the opposite table. التيبل ده موجود عندي في الكومباريزون، في عندي النيوكليس والسيتوبلازم والكلوروبلاست. عندي البلانت سيل هقول موجودة فيها ولا لأ، عندي الانيمال سيل هقول الحاجات دي موجودة فيها ولا لأ، اليست فانجس هقول ايه موجودة فيها ولا لأ. Number 1. نيوكليس لازم تكون موجودة في التلاتة. plant cell, animal cell, yeast fungus. تمام. يعني سيتوبلازم برضو plant cell, animal cell, yeast fungus، لأن ده الليكويد اللي موجود فيها اللي بتحرك فيه كل حاجة. تمام. كلوروبلاست موجود عندي في مين؟ موجود في البلانت cell، لأن ده بيقول responsible for making the food for the plant. وإن شاء الله انتوا حاولوا بقى تحلوا الباقي مع نفسكم، وإن شاء الله أقابلكم بالمرة الجاية بإذن الله في الدرس اللي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.